اذا نشوفوا هذا ليكزومبل، ولكن قبل منا غادي نشوفوا واحد بحال هكا تقول بروبريتي ولا بروبريتي. اوكي، اذا نشوفوا ما شفنا غير الا كانت ديريفابل، الا كانت واحد لا فونكسيون اف dérivable au point d'abscisse A, le point cam, alors C de F admet une tangente. Faites le point d'abscisse A. Ou la quand F dérivable au point d'abscisse A à gauche, alors C de F admet, la courbe de F admet une demi-tangente au point d'abscisse A à gauche. Ou la quand F dérivable à droite du point d'abscisse A, au point d'abscisse A, alors C de F admet une demi-tangente au point d'abscisse A à droite. Je fais un moment là. Maintenant, F n'est pas dérivable. Mais quand F n'est pas dérivable, à gauche ou à droite, F n'est pas dérivable pour le point. Dis-moi quand F n'est pas dérivable, F n'est pas dérivable. Dis-moi quand F à gauche ou à droite. دائما هذه القضية كتكون غادي ديروا لا رومارك، مو غادي تفهموها علاش ديروا لا رومارك في لي زيكزارسيس، خدمتوا دي زيكزارسيس بزاف. إذا نشوفوا إلا كانت عندي لا ليميت ديال f de x moins f de a sur x moins a quand x tend vers a, x inférieur de a. X inférieur, par exemple, là, le nombre dérivé à gauche de a. خرج لنا l'infini. كمثال خرج لنا plus l'infini. هنا شنو غادي نقولوا؟ هنا l'interprétation ما غاديش نقول l'approximation affine. F admet une approximation affine، صافي هذيك ما كايناش، ما عندناش. كنهضروا على puisque خدامين à gauche كنهضروا على demi-tangente. Demi-tangente كنقولوا بان C de F l'interprétation admet une demi-tangente puisque خدامين فيها demi-tangente. ما كنهضروش على ليكواسيون ديالو، حتى ليكواسيون ديالو تهنينا منها، حيت هاد الدومي طونجونت سبيسيال شويه، كيكون هاد الدومي طونجونت كيكون فيرتيكال. في هاد النقطه هذيك في هاد لو بوين دابسيس ا كيكون فيرتيكال، كيكون عمودي، دومي طونجونت عمودي، نصف مستقيم عمودي، صافي عمودي. غير هو واش عمودي غادي فوق، حيت دومي طونجونت نصف مستقيم نصف طونجونت، واش غادي فوق ولا غادي لتحت؟ دومي طونجونت واش طالع فوق واش نازل لتحت. إذا هنا باش كتعرفها، هنا باش نساعدكم باش كتعرفها، دير هنا x تون فيغ ا x انفيريور ا، يعني x تون فيغ ا موان. ممكن دير هاد لا نوتاسيون x تون فيغ ا موان، صافي. هنا قلنا C de F admet une demi-tangente verticale عمودي dirigée vers، يعني واش موجه الدومي طونجونت اللي هو عمودي، واش كيشوف الفوق، واش ديريجي فيغ لو هو، واش ديريجي فيغ لو با. شكون اللي غادي يعطيني هذه القضيه واش ديريجي فيغ لو هو ولا ديريجي فيغ لو با؟ شنو هي الحاجه اللي غادي تساعدني باش نعرف واش كيشوف الفوق ولا كيشوف لتحت؟ هي هذه القضيه هذه. الا كان عندي هنا هذا لو سين، الا درتي هذه لا نوتاسيون، الا كان عندك نفس لو سين غادي يكون كيشوف الفوق. الا كان لو سين مختلف ما بين هاد الريزولطا، حيت هنا تقدر تخرج لي بلوس ما بين، تقدر تخرج لي موان انفيني. اذا بالنسبه لي هنا الا كانوا نفس لو سين عرف بان راه كيشوف الفوق، إذا كان غادي يطلع الفوق. إذا كان السين مختلف غادي يكون الدومي طونجونت فيرتيكال ولكن ديريجي فيغ لو با. دابا بالنسبه لي هنا كاين موان وهنا كاين بلوس، اذا فين غادي يكون؟ غادي يكون ديريجي فيغ لو با. صافي. اذا هذه هي الانتربريتاسيون غرافيك. صافي لقينا الدومي طونجونت. ما عنديش الغرض نمشي ندير ليكواسيون ديالو، حيت ليكواسيون ديالو ما كاينش مشكل. صافي ديريجي فيغ لو با، demi-tangente verticale, dirigée vers le bas. Là, l'équation ديالتو معروفة. شحال هي l'équation ديالتو؟ x تساوي كوا؟ x تساوي هذا العدد اللي كاين عندي هنا. x تساوي هذا العدد. مثلا هنا x tend vers 3 moins. x tend vers 3 avec x inférieur de 3. يعني x tend vers 3 moins. إذا شنو هي المعادلة هنا؟ l'équation ديالتو نقدر نكتبها بين قوسين باش تعقلوا عليها. راه عرفنا بان شي حاجه عموديه مستقيم عمودي، المعادله ديالته كتكتب على شكل اكس تساوي دائما، سواء هذا الدرس ولا اي درس. مستقيم عمودي ليكواسيون ديالته هي اكس تساوي عدد. اذا هنا اكس فيسك دومي طونجونت عمودي، اذا ليكواسيون ديالته اكس تساوي عدد. شكون هو ذاك العدد؟ هو هذا العدد اللي كاين هنا ا، بلا ما ندير ا موان ا بلس، صافي ا كافيان.
إلا بغينا نرسموه كي غادي يكون داير مثلا ها هو إكس ها إكغيك ها لو بوان أ ها لو بوان أ هو هذا شنو قلنا دومي طونجونت فيرتيكال في هذا لو بوان دومي طونجونت فيرتيكال فين كيشوف لتحت إلا غادي نديرو لك بحال هكا ها هو دومي طونجونت نصف مستقيم ما طولتوش ها هو لو بوان ما طولتوش من الفوق من التحت ما طولتوش من الجهتين ديال لو بوان ها لو بوان طونجونت راه كطولو من هنا وطولو من هنا دومي طونجونت ما كطولوش من كلا الجهتين كطولو غير من جهه هذا دومي طونجونت ا droite دومي طونجونت ا gauche نطولو من ا gauche الا كان لو بوان كامل كنطولو من كلا الجهتين الا كنت خدامين ا gauche اكس طونفير ا gauche اذا دومي طونجونت ا gauche طولو من الجهه اليسار هنا عندي فيرتيكال دومي طونجونت قلنا فيرتيكال موجه نحو الاسفل اذا غادي يكون كيشوف لتحت هو نزلتو وما طولتوش من الفوق من التحت طولتو غير من الجهه حيت خدام غير ا gauche اذا سي دو اف غادي يكون تقريبا داير بحال هكا ويزيد الستاندر ما عرفناش غادي نشوفوا ليتود كومبليت ديال فونكسيون اوكي في حالات مثلا في حالات الا كان عندي مثلا سي دو الا كانت عندي لا ليميت دو اف دو اكس موان اف دو ا sur x moins a quand x tend vers a مثلا كمثال a plus يعني x tend vers a à droite وخرجت لنا كمثال هنا خرجت لنا plus l'infini إذا شنو غادي نقول l'interprétation c de f admet بعدا واش f elle est dérivable en a à droite n'est pas dérivable خرجت l'infini إذا شنو l'interprétation vite fait c de f admet une demi-tangente à droite du point d'abscisse A qui est quoi? Qui est la tangente qui est verticale dirigée vers l'eau. Il est vertical, عمودي dirigé vers quoi? Vers le bas ou vers le haut. Il y a des A+, خرجت plus l'infini, نفس le signe. Il est vers le haut. إذا كان عندي نفس لو سين هذه قاعدة تري امبورطون ا ميموريزي نفس لو سين فيغ لو هو فيغ لو سين مختلف فيغ لو با هنا نفس لو سين إذا فيغ لو هو إلا بغيت نرسمو مثلا بغينا نرسمو كي غادي يكون داير مثلا هذا هو لو بوان ا لو بوان d'abscisse A هذا لو بوان d'abscisse A عندي دومي طونجونت فيرتيكال عمودي ولكن واش ديريجي فيغ لو هو ولا فيغ لو با فيغ لو هو اذا هذا لو بوان هو فيغ لو هو دومي طونجونت هذاك لو بوان عمودي راه عمودي كيشوف الفوق طالع فوق اذا سي دو اف كي غادي تكون دايره كمثال سي دو اف المهم دابا سي دو اف غادي يكون داير بحال هكا هنا حيت خدامين ا دغوات دو ا يعني ا دغوات دو ا رسمت اين جهه رسمت هاد الجهه رسمت من جهه ا هنا اخترت قبيله خدامين ا غوش وانا رسمت هنا هو دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو با ا غوش اذا فين خاصني نرسم سي دو اف خاصني نرسمها من جهه لا غوش خاص يكون مماس معاه هذا هو لا طونجونت ديالي تما ماشي ندير لك بحال هكا هذا ماشي مماس معاه اوكي بويسك خدام ا غوش غنرسمو من جهه لا غوش اوكي
إذا la détail est très importante هذا الشيء اللي قلنا في حالة لا كانت f n'est pas dérivable إذا نعرف بأن هناك demi tangente n'est pas dérivable en a à gauche ولا à droite وحده فيهم إذا هنا غادي يكون عندي demi tangente verticale dirigée vers le bas ولا vers le haut على حسب دابا هنا ليكواسيون ديالتو شحال ليكواسيون ديالتو x كتساوي قلنا عمودي إذا عمودي x تساوي هذا العدد a اوكي حنا ما نحتاجوش ليكواسيون ديالو puisque عارفين بانه فيرتيكال وديريجي فيغ لو با ولا فيغ لو هو صافي راه باين فيرتيكال كيشوف تحت هاد لي زانفورماسيون كافيين لك باش ترسم الدومي طونجون ديالك اوكي اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الباراغراف تري امبورطون هذيك القضيه ديال الا كان نفس لو سين راه فيغ لو هو سين مختلف راه فيغ لو با تري امبورطون عندك تساوي هاد الامر إذا نشوفوا هذا ليكزومبل ندير ليكزومبل اللي عطاني الداله اف عطاني الداله اف دو اكس راه راسين ديال 4 اكس موان 12 شنو هي مجموعه التعريف ديال هذه مجموعه التعريف بيسك عندي راسين اللي داخل الراسين خاصو يكون كبر من زيرو اذا اكس ابارتيان ا tel que ما بداخل الراسين خاصو يكون كبر من زيرو إذا x appartient à 1 tel que مع x أكبر تساوي 12 تناقص 12 الجهة الأخرى إذا x appartient à 1 tel que x supérieur à quoi 12 sur 4 12 sur 4 قسمت على عدد موجب إلا قسمتي على عدد موجب الإنيغاليتي ما كتبدلش إلا قسمت على عدد سالب الإنيغاليتي كتبدل إذا x appartient à 1 tel que x supérieur à 12 sur 4, c'est 3. 12 sur 4, c'est 3. إذا x كبر من 3. x خاصها تكون كبر من 3. إذا شنو هو المجال؟ قلنا تحويل دابا تحويل لينيغاليتي نحولها لانترفال. x كبر من 3. إذا المجال هو 3 داخلة حتى عندي كو إيكال بلس لانفيني. إذا مجموعة التعريف ديال الدالة f هي 3 بلس لانفيني. Voilà, la fonction f elle est définie. La fonction f elle est définie sur 3 plus l'infini par sa formule f de x égale racine de 2. Étudier la dérivabilité de f en 3 à droite. واش ممكن ندرس la dérivabilité de f en 3 à gauche. خاصك تشوف مجموعة التعريف. هاي مجموعة التعريف 3 plus l'infini. إلى جهة داخلة واش لو بوان 3 داخل كله في مجموعة التعريف واش الدالة اف معرفة في لو بوان 3 كامل معرفة فيه ا غوش ا دروات اي ا غوش إذا 3 بلس لانفيني فين ا 3 ا بلس لانفيني ها لونسومبل ديفينيسيون إذا إلى جهة اللي داخلة ها لو بوان 3 لو بوان دابسيس 3 هذا هو لو بوان دابسيس 3 اكس ايغال 3 هو هذا واش داخل من كلا جهتين داخل ا دروات وداخل ا غوش لا داخل غير ادروات اذا دابا شنو فين نمشيو ندرسوا لا ديريفابيليتي ندرسوا لا ديريفابيليتي اون 3 ادروات فقط اغوش ما يمكنلكش بالنسبه لهاد الداله اغوش ما معرفاش هي اصلا اغوش دو 3 في 3 اغوش ما معرفاش فيه اذا هادشي علاش لا كيسيون لا سول كيسيون اللي غادي تلقاها هنا في هاد ليكزارسيس بالنسبه لهاد الداله étudier la dérivabilité de f en 3 à droite. إذا نمشيو نديرو لا ديريفابيليتي إذا الليميت نحسب لو نومبر ديريفي تشوف واش بلس لانفيني ولا موان لانفيني غادي يخرج لي إذا كان بلس لانفيني ولا موان لانفيني alors f n'est pas dérivable en 3 à droite où c de f admet une demi-tangente verticale soit vers le haut ou vers le bas على حسب الريزولتا اللي تخرج لنا يقدر يكون ديريفابل ما عرفتش نشوفوا إلا خرج لي فيني إلا خرجت هاد لا ليميت فيني إذا ليميت quand x tend vers 3 à droite إذا quand x tend vers 3 plus 3 زايد على شويه x tend vers 3 x supérieur de 3 f de x moins f de 3 sur x moins 3 égale limite quand x tend vers 3 x supérieur à 3 يعني 3 plus f de x نعوضو f de x هي هذيك racine ديال 4x ناقص 12 ناقص f de 3 شنو نعوضو f de 3 نعوضو x par 3 يعني racine ديال
4 في 3 ناقص 12 sur x moins 3 égale limite quand x tend vers 3 plus f de x toujours il y a x racine de x ناقص 12 ناقص 4 في 3 12 12 ناقص 12 هي 0 racine de 0 c'est 0 إذا ناقص 0 sur x moins 3 égale limite quand x tend vers 3 plus قطنا غير racine ديال 4x ناقص 12 sur x moins 3 سي بيان عطاتنا هادي شنو نمشيو نديرو دابا نمشيو نعوضو x par 3 إذا شحال تعطيني 4 3 ناقص 12 sur 3 moins 3 إذا تعطيني 0 الفوق و 0 لتحت فورم انديتيرميني إذا فورم انديتيرميني 0 على 0 كيفاش كنتجاوزوه عندي الغاسين إذا نضرب في المرافق الحاجة الوحيدة اللي عندي هي نضرب في المرافق كاين دوطر ميثود ولكن بالنسبة ليكم على حسب لي فيديو اللي درنا سابقا في الليميت و لي ميثود اللي عندنا كنستعملوا هذه القضية دي كنضربوا في المرافق إذا نضربوا في المرافق هنا حيت عندي غاسين فقط غير غاسين ما عنديش غاسين ناقص شي حاجة ولا غاسين زائد شي حاجة كون كانت عندي غاسين زائد شي حاجة المرافق ديالها هو نضرب في غاسين ناقص ديك الحاجة ولكن هنا عندي غير الغاسين شنو المرافق ديال غاسين هو نفسه نضرب في نفسه إذا إيكال كوا ليميت كون إكس تون فيغ 3 بلوس هذاك الغاسين نعاود نكتبو مضروب في نفسه كيف ما ضربت فيه الفوق نضرب فيه تحت x moins 3 كيف ما قلت لكم كاينين دوطخ ميثود اللي هما بلو سامبل المهم حنا نمشيو بهاد الطريقه نمشيو بطريقه روبوتيك اذا نضرب في المرافق بان الغاسين نضرب في المرافق اذا غاسين في غاسين هي غاسين اس 2 الغاسين مع اس 2 كيمشي اذا شنو غادي تبقى لي نكتب غاسين اس 2 يلا اوكي تبقى لنا غاسين ديال 4 اكس ناقص 12 اس 2 مقسوم على اكس موان 3 نضربو في غاسين 4 اكس ناقص 12 ايكال ليميت اكس اون فيغ 3 بلوس إذا شحال تعطينا غاسين مع اس 2 مشات بقى لنا 4 اكس ناقص 12 اكس ناقص 3 غاسين 4 اكس ناقص 12 انا درت في المرافق هادشي اللي عطاني مازال خاصني نختزل باش نعرف راسي واش ساليت ولا ما ساليتش غنختزل بهذا ناقص هذا اكس ناقص 3 ها هي اكس ناقص 3 كاينه تحت خاصني اكس ناقص 3 فوق نعمل الفوق باش نعمل باربعه شنو تعطيني ليميت اكس اونفير 3 بلس نعمل باربعه الفوق تبقى لي 4 عامل اكس ناقص 3 عملت اكس ناقص 3 فوق عملت 4 بقات لي اكس ناقص 3 اذا نختزل اكس ناقص 3 مع اكس ناقص 3 تبقى لي ليميت كون اكس اونفير 3 بلس بقات 4 فوق على راسين دو 4x moins 12 إلا مشيتي عوضتي x بثلاثة دابا غتعطيني 4 فوق راسين ديال 4 في 3 ناقص 12 إذا تعطيني 4 على 0 كي دايره هاد لافورم انديتيرميني دابا عطاتني عدد مقسوم على 0 إذا عدد مقسوم على 0 كيفاش كنتجاوزوه كنمشي كندرس الإشارة ديال الزيرو شكون اللي عطاه لي؟ عطاه لي هذا المقام نمشي ندرس الإشارة ديال المقام إذا كان هذا المقام بوزيتيف إذا هذا زيرو بلس إذا كان هذا المقام نيجاتيف إذا هذا زيرو موان كي داير المقام هنا؟ المقام راه باين غاسين فيه غاسين دو كيلكو شوز غاسين ديال شي حاجة كي كتكون بوزيتيف إذا هذا الزيرو كي داير؟ سي زيرو بوزيتيف إذا puisque racine ديال 4x ناقص 12 أكبر من 0 على هذاك المجال pour toute x على مجموعة التعريف pour
pour que x appartient. Puisque le maqam, هذا المقام positif, alors هذا شنو قلنا؟ هذا 0 plus. Alors شنو غادي نقولوا؟ إذا فوالا نمسح واحد الدوني باش نكملوا. إذا لقينا هنا عطانا هذا المقام بوزيتيف، إذا هذا الزيرو كي غادي يكون 0 بلس، إذا 4 على 0 بلس، و4 على 0 بلس عاد نقسم على 0 هي لانفيني، 4 بوزيتيف على 0 بلس، 4 على 0 بلس سي بلس لانفيني. إذا فوالا، إذا نمسحوا شي شوية هنا. إذا شنو غادي يعطيني؟ ألوغ نعاود نكتب هادي، ألوغ ليميت إكس أونفير، ديما كتب آخر حاجة، آخر ليميت فين وقفتي، ليميت ديال 4 على راسين ديال 4 إكس ناقص 12 شنو تولي؟ هي 4 إلا عوضتي غتعطيك هاديك 4 وتحتها غادي يعطيك 0 بلس، 4 على 0 بلس هي بلس لانفيني. إذا عطاتني بلس لانفيني، إذا لا ليميت لو نومبر ديريفي حسبناه عطاني لانفيني، ألوغ إف واش ديريفابل؟ Alors, f n'est pas dérivable en face de 3 en 3 à droite. Voilà, n'est pas dérivable. On a étudié la dérivabilité de f en 3 à droite. Donc, n'est pas dérivable. Question 2. Interpréter le résultat. Puisque d'abord puisque f n'est pas dérivable en 3 à droite, alors quoi? Alors C de f admet une demi-tangente à droite, au point qu'il est demi-tangente à droite, verticale, dirigée vers le, verticale, dirigée vers quoi? 3 plus, ça dit plus, ou plus l'infini, le signe, vers le haut, dirigé vers le haut, au point d'abscisse, au point d'abscisse, 3, au point d'abscisse 3, à droite. Comme dire بين قوسين son équation, l'équation ديالته شنو هي l'équation؟ واخا المعلومات ديال vertical dirigé vers le haut كافيين باش نرسموه من وصول لا تراس، كافيين ندير son équation est quoi؟ قلنا x تساوي ذاك العدد 3. فوالا. إذا نشوفوا واش الجملة مقادة. alors C de f admet une demi-tangente بلا ما نزيد، puisque كتبت هنا à droite بلا ما نزيد à droite. une demi-tangente كي داير هاد لا طونجونت الخاصيات ديالو يعني المميزات ديالو une demi-tangente verticale dirigée vers le haut au point d'abscisse 3 à droite. Voilà. Son équation est x égale 3. Voilà, c'est l'interprétation graphique. ما كتحتاج دير l'équation بحال كون كان dérivable غادي تقول بان f quoi elle est dérivable au point d'abscisse 3 à droite, où C de f admet une demi-tangente d'équation y تساوي f prime droite de 3 حتى نخدم في 3 fois x moins 3 plus f de 3. عاد خاصك تحسب حيت ماشي فيرتيكال. في هذه الحاله عندنا فيرتيكال، بالنسبه لكم كانت ديريفابل ما يكونش فيرتيكال، يكون مايل. خاصك تلقى ليه واحد مايل، خاصك تلقى ليه ليكواسيون كارتيزيان، ليكواسيون ديالو المعادله ديالو. اوكي فوالا، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا. هنا غادي نسالي هاد لا بارتي ديال لانتربريتاسيون غرافيك ديال ليكواسيون ديال لا طونجونت وهاد لابروكسيماسيون افين. À vous de faire des exercices باش تفهموا اكثر. Le prochain vidéo غادي نهضروا على la dérivation d'une fonction، كيفاش نديريفي
كيفاش ندير لا ديريفي ديال اون فونكسيون نيمبورط كيل فونكسيون ممكن نحسبوا لا ديريفي ديالها غادي نتعرفوا في لا بروشين فيديو لا ديريفاسيون دي فونكسيون اوكي الاشتقاق ديال بعض الدوال. السلام عليكم.